مساكم الله بالخير بنات، تحياتي للجميع. طبعا كلكم تعانون مشاكل الشعر، مشاكل النضارة مالت الوجه، عندكم نقص فيتامينات. توفر من جديد شراب الرمان الامريكي. طبعا هذا راح يغنيكم عن هواي شغلات. عندكم بيها مشاكل بالبشرة، نضارة ما بيها، حيوية ماكو بالبشرة، تحسونها باهتة، عندكم تكسر بالاظافر، عندكم نقص الفيتامينات، الجلد مالت البشرة جاي يقشر عندكم وجايكم شتاء وراح تبدا المعاناة هذه. استخدمي شراب الرمان، راح يغنيك عن كل شيء، راح يضيف لك فيتامينات متكاملة. طبعا واكو تقليد بيه، هذا الامريكي الاصلي باركود، اتوفر في كوزمتك عيون الصبا. رقم التليفون اللي حاب يحجز عليه 077 2561 3888. سمير.